أيها الحضور الأكارم، قبل أن أقدم إليكم ضيفنا الجليل يحلو لي أن أقدم إليكم تعريفا موجز به، فأقول: بعد دراسة شخصية الأستاذ حماد الكريمي حفظه الله عبر ما كتبه العلماء في بداية مؤلفاته القيمة وما أدرجه والده في كتابه، عدت أقول فيه بتعبير الشيخ خالد ضياء الصديقي الندوي عن السديس: فإن دراسة واعية للتاريخ البشري تؤكد أن رحم الزمان لم تعقم في كل عصر ومصر عن إنجاب شخصيات وأعلام تتجمل بهم الأمم والشعوب وتتزين بهم الحكومات والمناصب ويفتخر بهم التاريخ. فالتاريخ يشهد على أن النوابغ والعباقرة ولدوا ولا يزالون يولدون منذ العصور والأجيال، فهناك سلسلة طويلة ذهبية من الأعلام والأفذاذ والشخصيات العملاقة والنوابغ والعباقرة الذين جاد بهم الزمان بسخاء. يقول الأستاذ محمد نعمان الندوي حفظه الله: لقيت في حياتي شبابا لا يعدون وفتيانا لا يحصون، لقيتهم في الهند وفي البلدان العربية وفي المدن والقرى والأرياف والعواصم والحواضر، شبابا من مختلف الأسر العريقة المشهورة والخاملة المغمورة، ومن أصحاب مختلف التخصصات العلمية والأدبية والفنية، شبابا حيرني ذكاؤهم وأدهشني نبوغهم وأبهرني إبداعهم وأكبرت دينهم وصلاحهم وعفافهم، ولكن قلما تأثرت مثل ما تأثرت وسررت بالتعرف على الشاب الصالح النقي التقي المهذب المؤدب الحيي الخجول الأخ الكريم ابن الكريم محمد حماد الكريمي الندوي، الذي تزين وجهه براءة الطفولة وسيم الصلاح ونور التقوى، ويتفجر حماسة وطموحا وتقدما إلى الأمام دون ملل أو كلل، ومسابقة إلى الفضائل والخيرات، عملا بالحديث الشريف: كونوا كالشامة بين الناس يشار إليكم بالبنان، وجاعلا نصب عينيه قول القائل: اركب الآذية تشرب الماذية. فالأخ الكريمي من الشباب الواعد المرجو ومن الفتيان ذوي النبوغ الذي يبشر بالمستقبل الزاهر بإذن الله. وأضيف إلى ذلك ما قاله الأستاذ الشيخ محمد إقبال الفلاحي حفظه الله ورعاه، عضو هيئة التدريس بجامعة فلاح الدارين تركيسر غجرات الهند، والسكرتير الثاني لرابطة الأدب الإسلامي العالمية لفرع ولاية غجرات. العصر الذي ظؤلت فيه رغبة المسلمين واشتياق طلاب المدارس الإسلامية إلى نيل المهارات والكفاءات المتنوعة التعبيرية والإنشائية باللغة العربية الفصحى. إن الله تبارك وتعالى قد أظهر وقيض فيه رجالا وشخصيات لا يألون جهدا في مجال خدمة اللغة العربية من نواحي شتى ومناحي متنوعة، خاصة في مجال إنشاء الذوق الصحيح في الطلاب للغة العربية وتدريبهم على الخطابة والكتابة والحوار باللغة العربية الفصحى بالطلاقة والارتجالية. ومن بين هؤلاء الرجال والشخصيات الناشطين في هذا المجال أخونا الكريم فضيلة الأستاذ العالم والفاضل محمد حماد الكريمي المؤقر حفظه الله تعالى. يقول الأستاذ: هو قتيل حب اللغة العربية وأديبها والمغزي بلبان عشقها وظميء زلالها، والمتمتع بقدرات فائقة في مجال التعبير بها من الخطابة والكتابة والحوار الارتجالي، والذي حمل لواء ترويجها وتعميمها في العالم كلغة حية راقية، فيقوم بنشاط متنوع لنيل هذا الهدف المبارك المنشود. ومن أهم فعالياته بهذا الصدد تدريب شباب الإسلام طلاب المدارس الإسلامية على النطق والحوار بها والخطابة والكتابة والإنشاء بها وفهمها وتدبرها. وإن الأستاذ الكريمي مع أنه لم يتجاوز من عمره المستعار العقد الثالث
إلا أنه قد تقال به كبار العلماء والشخصيات الإسلامية، وأعجبوا بما رزق ووهب من الله تعالى الخلاق العظيم من ذكاء نادر وقوة الحافظة المحيرة للعقل، واندهشوا بما صدر من قلمه السيال وقريحته النابضة بالعلم والمعرفة من كتب ورسائل وبحوث قيمة بالعربية حول شخصية إمام الحرم المكي الشريف عبد الرحمن السديس، والانطباعات عن رحلة الحج، ومقال قيم حول الإمام الهمام الشيخ محمد قاسم النانوتوي رحمه الله تعالى، وغيرها من الكتب في هذه المدة القصيرة. نعم، ولأمثال أصحاب السعادة الشيخ عبد الحق وهو شاب، والشيخ حماد وهو شاب. قال أبو الطيب المتنبي: فما الحداثة من حلم بمانع، قد يوجد الحلم في الشبان والشيب. وفضيلة الأستاذ محمد حماد الكريمي زاده الله حرصا في خدمة اللغة العربية من خريجي دار العلوم التابعة لندوة العلماء، وارتوى قبلها من مناهل المدرسة الرحمانية القائمة بقرية منكي والجامعة الإسلامية ببتكل من ولاية كرناطكا. ومن أهم نشاطاته وهوياته المفضلة وفعالياته الملموسة قيامه بواجب الأمين العام للمعهد الإسلامي العربي بالهند، الذي يوقظ من طريقه الوعي الديني الصحيح ويوسع رقعة اللغة العربية بين طلاب المدارس والجامعات، ويدعو إلى اتخاذها كلغة الأم نطقا وفهما ودراسة وكتابة واستخدامها في جميع شؤون الحياة. ويقيم هذا المعهد الدورة التدريبية لشهر واحد من حين لآخر في الولايات والجامعات المختلفة لنيل أهداف سامية من بث الشوق في تعلم العربية وإحداث الذوق العربي السليم في الطلاب المشاركين، وتدريبهم على الحوار والإعراب عما في ضمائرهم بدون تلعثم، وتنمية المؤهلات الكامنة، وإتاحة الفرصة للمساهمين للاستفادة من محاضرات الأساتذة المتقنين الماهرين في اللغة العربية المشتملة على توجيهاتهم الرشيدة وآرائهم السديدة في مجال التقدم في العربية وإنشاء المهارات المتنوعة فيها. الآن ألتمس بكل غاية من الاحترام من الأديب الأريب المسقع القادر على العربية نطقا وكتابة وخطابة فضيلة الشيخ حماد الكريمي حفظه الله أن يقدم إلينا انطباعاته ونصائحه التي تسهل لنا الطريق إلى المهارة باللغة العربية باللغتين العربية والأردية في ضوء تجرباته، فليتفضل مشكورا. الحمد لله الواحد المنان، خلق الإنسان وعلمه البيان، وأنزل لهدايته القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. والصلاة والسلام على النبي العدنان محمد وعلى آله وصحبه ذوي المجد والإحسان، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الميزان. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في رواية رواها أبو سعيد الخدري رضي الله عنه يقول: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب، ولدتني قريش، ونشأت في بني سعد بن بكر، فأنا يأتيني اللحن، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رئيس الحفلة، أساتذتي الأجلاء، وإخواني في الله، أولا أشكر الله تبارك وتعالى على أنه وفقنا بأن نجتمع في هذه المدرسة الإسلامية الدينية العلمية، مدرسة خير العلوم الواقعة بأسعد آباد
بقرية أودغاون مهاراشترا. وهذه هي زيارتي الأولى، وهذا من فضل الله وتوفيقه أن الله تبارك وتعالى قد جمعنا في هذه القاعة لهذه الجامعة وبهذه المناسبة السارة الكريمة الميمونة، وهي مناسبة المسابقة النهائية للخطابة العربية. فأشكر الله تبارك وتعالى على أن هذا الاجتماع قد تيسر لنا فقط بتوفيق الله وفضله. وبعد أقدم خالص الشكر والامتنان من سويداء القلب والجنان مع امتزاج الحب والحنان إلى مدير هذه الجامعة الشيخ أحمد الله حفظه الله ورعاه، وكذلك إلى رئيس هذه الحفلة الشيخ عبد الرحمن حفظه الله ورعاه، وكذلك أقدم خالص الشكر إلى الأستاذ ناصر حفظه الله ورعاه، هو الذي قام بترتيب هذا الاجتماع وهذا اللقاء. كما أشكر الأستاذ سليمان الروشنغاوي الذي قد بذل مجهوداته الجبارة المشكورة في نظم وترتيب هذه الحفلة. فالشكر والتقدير مني إلى هؤلاء وغيرهم مما لا أذكر أسماءهم الذين يقومون ببذل جهودهم الجبارة المشكورة في نهض هذه الجامعة إلى الرقي وإلى المنازل العليا. أيها الإخوان، قد كلفت أن أتكلم أمامكم حول أهمية اللغة العربية وفضائلها وخصائصها وتعريفها وتاريخها ومشاكلها وتحدياتها وحلولها وكيفية الحصول عليها. فهذه أشياء مهمة في مجال الحصول على اللغة العربية. أولا نرى ما هي أهمية اللغة العربية. فلو ننظر في خلق الله عز وجل فنرى أن الله تبارك وتعالى أجرى سنة في خلقه، وهي سنة الاختيار. يقول الله تبارك وتعالى في كلامه العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وربك يخلق ما يشاء ويختار. وربك يخلق ما يشاء ويختار. صدق الله العظيم. يقول العلامة ابن القيم رحمه الله في كتابه القيم زاد المعاد في هدي خير العباد، ويقول: الاختيار هنا في معنى الاجتباء والاصطفاء والانتخاب. يقول الله تعالى: وربك يخلق ما يشاء ويختار. فالاختيار هنا في معنى الاجتباء والاصطفاء والانتخاب، لأن اختيار الخلق موجود قبل ذلك. اختيار الخلق موجود فيما يشاء، أي وربك يخلق ما يشاء، أي أولا يخلق ثم يختار. ويناسب لنا أن نفهم هذه السنة بالأمثلة. فالمثال الأول: الله تبارك وتعالى خلق هذه الأرض، وهذه الأرض واسعة ممتدة وفسيحة من الشرق إلى الغرب ومن الشمال إلى الجنوب. وفي هذه الأرض قطاعات وأنحاء وضواحي ونواحي، ولكن كل قطعة من قطاعات الأرض ليست بسواء،
بل الله تبارك وتعالى حينما خلق الأرض ففضل أرض الحرمين على سائر القطعات، ففضل أرض الحرمين على سائر القطعات، سائر قطعات الأرض، فلذلك فضل الصلاة في الحرمين أكثر من غيرها. مثال ثاني، الله تبارك وتعالى خلق 12 شهرا في سنة. يقول الله تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم. خلق 12 شهرا ولكن منها 4 حرم، فهذا اختيار. الله تبارك وتعالى خلق 12 شهرا واختار منها 4، ثم فضل شهر رمضان على سائر الشهور. والمثال الثالث، الله تبارك وتعالى خلق 7 أيام في الأسبوع، ولكن كل يوم ليس بسواء، بل الله تبارك وتعالى فضل يوم الجمعة على سائر الأيام. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن يوم الجمعة لسيد الأيام. والمثال الرابع، الله تبارك وتعالى خلق أمما عديدة وأقواما مختلفة، ولكن فضل الله تبارك وتعالى الأمة المحمدية على سائر الأمم. والمثال الخامس، الله تبارك وتعالى أرسل رسلا وأنبياء، ولكن جعل نبينا ورسولنا محمدا صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين وسيد المرسلين. ففي هذه الأمثلة كلها لو ننظر ونفكر فنرى بكل وضوح أن الله تبارك وتعالى أجرى هذه السنة، سنة الاختيار في كل شيء. أي الله تبارك وتعالى يخلق جنسا ونوعا وقسما ثم يختار بعضا منها. كذلك الله تبارك وتعالى خلق أناسا متعددين، ولكن فضل الله تبارك وتعالى العلماء على سائر الناس. كذلك الله تبارك وتعالى خلق لغات عديدة وألسنة متعددة، ولكن كل لغة ليست بسواء. الله تبارك وتعالى حينما خلق اللغات ففضل لغة واحدة من تلك اللغات، ففضل لغة واحدة من تلك اللغات. وهذه اللغات، اختلاف اللغات أيضا من آية الله تبارك وتعالى، ولذلك يقول الله تبارك وتعالى: واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات. هذه أيضا آية من الله عز وجل، أن الله تبارك وتعالى خلق لغات مختلفة وألسنة متعددة. هذه آية من الله عز وجل. ولكن الله تبارك وتعالى حينما خلق اللغات المختلفة والألسنة المتعددة فاختار من تلك اللغات لغة واحدة، وهي اللغة العربية الحبيبة المحببة الكريمة المفضلة. كيف عرفنا أن الله تبارك وتعالى فضل هذه اللغة على سائر اللغات؟ عرفنا بأن الله تبارك وتعالى حينما أراد أن ينزل كتابه الأخير فأنزل هذا الكتاب باللغة العربية الفصحى. وكما سمعنا في خطبتين اللتان كانت متعلقتان بالقرآن الكريم، قد ذكر كل طالب أن الله تبارك وتعالى حينما أنزل هذا القرآن، وأنتم تعرفون أن العرب كانوا أفصح لسانا وأفصح بيانا، ومع ذلك الله تبارك وتعالى حينما أنزل هذا القرآن فتحدى بهم أن يأتوا بسورة أو سور أو آيات، ولكن ما استطاعوا وعجزوا أن يأتوا بهذا.
والله تبارك وتعالى حينما أنزل القرآن الكريم فبين هذه الفضيلة وهذه الخصيصة وهذه الميزة في أمكنة متعددة، وبين أن هذه اللغة لغة واضحة وهذا اللسان لسان مبين. فالآية التي قد ذكرت أمامكم في بداية الكلام الله تبارك وتعالى يقول في سورة الشعراء: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وكذلك العرب حينما قالوا أن هذا القرآن ليس بكلام الله عز وجل وليس بمنزل من الله عز وجل، بل هذا اختراع من أي رجل عجمي، فقال الله تبارك وتعالى: ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. قد بين بكل وضوح وصراحة أن هذا لسان عربي مبين، وكما بين أمامكم الشيخ عبد الحق الندوي حفظه الله ورعاه أن الله تبارك وتعالى قد بين في القرآن الكريم أننا جعلنا هذا القرآن سهلا ميسورا، فقد كرر هذا الكلام وقال: ولقد يسرنا القرآن والقرآن يسير للفهم ولكل شيء. وكذلك النبي صلى الله عليه وسلم قد اهتم بهذه اللغة اهتماما بالغا، والحديث الذي ذكرت أمامكم الذي رواه الإمام الطبراني في المعجم الكبير ورواه أبو سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب، ولدتني قريش. وأنتم تعرفون أن قريش أفصح قبائل العرب، ونشأت في بني سعد بن بكر، وقبيلة سعد بن بكر كذلك تعتبر من القبائل التي كانت لغتهم فصيحة. وأخيرا قال: فأنا يأتيني اللحن، أي لا يمكن أن يكون هناك أي خطأ في كلامي وفي أحاديثي. وكذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث آخر: أنزل علي القرآن الكريم بلسان عربي مبين. وكذلك النبي صلى الله عليه وسلم حينما سمع رجلا أخطأ في كلامه فقال: أرشدوا أخاكم فقد ضل، أرشدوا أخاكم فقد ضل، أي كان النبي صلى الله عليه وسلم يهتم اهتماما بالغا ألا يكون هناك خطأ في الكلام. فلذلك حينما سمع الخطأ في الكلام فقال: أرشدوا أخاكم فقد ضل. ولذلك بعد النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة أيضا اهتموا اهتماما بالغا بهذه اللغة، حتى قال الخليفة الثاني عمر بن الخطاب رضي الله عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم، تعلموا العربية فإنها من دينكم. وكذلك كما بين أمامكم الأستاذ سليمان الروشنغاوي حفظه الله ورعاه قول الإمام ابن تيمية رحمه الله، وفي الأخير هو قال: تعلم اللغة العربية فرض واجب، لأن مصادر الإسلامية كلها باللغة العربية، وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. وكذلك حب اللغة العربية علامة حب الرسول، علامة حب الله، علامة حب العرب، وعلامة حب الإسلام، كما قال الأديب العريب وفقيه اللغة العربية الإمام أبو منصور الثعالبي في كتابه فقه اللغة، وبين بالتفصيل: من أحب العرب أحب العربي، من أحب الله تبارك وتعالى أحب الرسول العربي، ومن أحب الرسول العربي أحب العرب، ومن أحب العرب أحب العربية، ومن أحب العربية عني بها وثابر عليها وصرف همته إليها. وكذلك هناك عالم كبير الإمام البيروني رحمه الله، هو يقول كلاما عجيبا، يقول:
أي في بيان فضائل اللغة العربية هو يقول: لأن أشتم بالعربية خير من أن أمدح بالفارسية. لأن أشتم بالعربية خير من أن أمدح بالفارسية. فهذه أقوال العلماء، وكذلك أقوال كثيرة في فضائل اللغة العربية وأهميتها وخصائصها. وعلماؤنا في كل زمان ومكان اهتموا بهذه اللغة اهتماما بالغا. أمثال الشيخ الإمام الغزالي رحمه الله، لعلكم سمعتم اسم الإمام الغزالي رحمه الله وسمعتم كتابه إحياء علوم الدين، كتاب معروف شهير. ولعلكم تعرفون أن الإمام الغزالي رحمه الله كان من إيران، من فارس، وهذه حقيقة بينة واضحة أن لغة أهل إيران ولغة أهل فارس هي اللغة الفارسية. ولكن الإمام الغزالي رحمه الله حينما صنف ورتب كتابه هذا إحياء علوم الدين فهو ما صنف بالفارسية بل صنف بالعربية، ولذلك كتابه هذا يدرس ويشرح ويراجع إلى هذا الزمان. حتى العرب هم أيضا يطالعون هذا الكتاب ويشرحون بكل فخر واعتزاز. ولذلك الآن حينما زرت مصر فقال هناك عالم معظم المعاجم ألفها الأعاجم. معظم المعاجم ألفها الأعاجم، أي أكثر الكتب في اللغة العربية والأدب العربي صنفها علماء العجم. وكذلك الإمام الدهلوي الشاه ولي الله الدهلوي رحمه الله كان من الهند، وكانت لغته في ذلك الزمان، لغة الهند في ذلك الزمان اللغة الفارسية أو بدأت الأردية. ولكن مع ذلك الشاه ولي الله الدهلوي رحمه الله حينما أراد أن يصنف كتابه الشهير حجة الله البالغة فهو صنف بالعربية لا بالأردية ولا بالفارسية، ولذلك كتابه يعتبر من أهم الكتب في علم الأسرار والحكم، أسرار الشريعة والحكم. وإلى هذا الوقت علماء العرب هم أيضا يعترفون بأهميته. لماذا؟ لأنه صنف بالعربية. لو يصنف بأي لغة أخرى فتكون في أي مكتبة لا يبقى ذكره أيضا. وكذلك في الوقت الأخير الإمام العلامة الإمام أبو الحسن علي الحسني الندوي رحمه الله الذي ذاع صيته في أنحاء العالم كله، وهو يعد من رواد اللغة العربية والأدب العربي في آخر الزمان في الهند، وقد أبدى سلسلة جديدة لتعليم اللغة العربية والأدب العربي بكتبه الرائعة السهلة المفيدة لطلاب اللغة العربية. هو أيضا مع أنه كان من الهند ولغته كانت الأردية، ومع ذلك حينما صنف كتابه الشهير الذي بسببه ذاع صيته في العالم، الكتاب ماذا خسر العالم؟ بانحطاط المسلمين. فحينما صنف هذا الكتاب فأولا صنف باللغة العربية، وبعد ذلك ترجم إلى عدة لغات أخرى. فيعلم من هذا أن كل ما يتعلق ومن يتعلق باللغة العربية يكون له الخلود. كل من يتعلق وما يتعلق باللغة العربية يكون له الخلود. لماذا؟ لأن من خصائص اللغة العربية أنها لغة خالدة. من خصائص اللغة العربية هي لغة خالدة. هناك خصائص كثيرة للغة العربية، أكثر من 20 خصيصة، لو نذكر بالتفصيل فيحتاج إلى وقت طويل، ولكن خصيصة واحدة من تلك الخصائص هي أن هذه اللغة لغة خالدة. ما معنى الخالدة؟ خالدة معناه باقية، خالدة معناه سرمدية، بل يقول العلماء هذه اللغة ليست فقط باقية بل هذه اللغة الراقية.
ليست فقط باقية، بل هذه اللغة راقية، أي ترتقي كل يوم وتزداد كل يوم حيوية ونشاطا وألفاظا ومصطلحات وتعبيرات. فهذه اللغة من خصائص هذه اللغة هي لغة خالدة. لماذا؟ لأن الله تبارك وتعالى أنزل القرآن الكريم بهذه اللغة. وماذا قال عن القرآن؟ إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. الله تبارك وتعالى قد ضمن أنه سيجعل القرآن محفوظا إلى يوم القيامة. وكما يكون القرآن محفوظا كذلك لغة القرآن أيضا تكون محفوظة إلى يوم القيامة. ولذلك اللغة العربية لا تحتاج إلى أي واحد، بل كل واحد يحتاج إلى اللغة العربية. اللغة العربية لا تحتاج إلى أي واحد، لأن الله تبارك وتعالى قد أخذ الضمان أن هذه اللغة تبقى إلى يوم القيامة. وهذه حقيقة واضحة أن كل لغة، علماء الألسنة واللغات هم يقولون أن كل لغة تتغير في 30 سنة، أن كل لغة تتغير في 30 سنة، وبعد 100 سنة تتغير تماما. ولذلك لو نأخذ أي كتاب باللغة الأردية الذي صنف قبل 100 سنة لا نستطيع أن نفهمها إلا بدقة ومشكلة. وكذلك كل لغة، اللغة الإنجليزية أو اللغة الأخرى، أي لغة، فكل لغة تتغير في 30 سنة وفي 100 سنة تتغير تماما. فاللغة الإنجليزية التي تستعمل في هذا الزمان لم تكن قبل 100 سنة إلا قليلا. ولكن هذه من خصائص اللغة العربية أن اللغة العربية تستعمل في هذا الزمان كذلك كما كانت تستعمل قبل 14 قرنا. فلذلك لا نواجه أي مشكلة حينما نقرأ القرآن الكريم ونقرأ الأحاديث النبوية الشريفة، فلا نواجه أي مشكلة في فهم القرآن الكريم وفهم الأحاديث النبوية. ولكن مع ذلك من أعجب العجاب أن هذه اللغة لغة خالدة. وبعض العلماء يقولون، أي الآن قد قال الشيخ عبد الحق الندوي حفظه الله ورعاه أن نتكلم هذه اللغة كلغتنا الأم. ولكن بعض العلماء يقولون أن لغة كل مسلم، أي اللغة الأم لكل مسلم هي اللغة العربية. بعض العلماء هم يقولون أن اللغة الأم لكل مسلم هي اللغة العربية. ودليلهم ماذا؟ هم يقولون أزواج النبي صلى الله عليه وسلم أمهات المؤمنين. أزواج النبي صلى الله عليه وسلم أمهات المؤمنين، ولغة الأم اللغة التي تتكلمها الأم وتستعملها الأم. فأمهات المؤمنين كنا تتكلمن باللغة العربية، فلغة كل مسلم، لغة الأم لكل مسلم اللغة العربية. فإذا كانت لغتنا الأم اللغة العربية فهذه مسؤوليتنا أن نقوم بخدمتها، أن نقوم بخدمتها. وكيف نقوم بخدمتها؟ بعد الحصول على البراءة فيها، بعد الحصول على البراءة فيها. والآن يأتي هناك سؤال مهم مشكل كبير: كيف نحصل البراءة على اللغة العربية؟ وهذا هو السؤال الذي حير كثيرا من الطلاب، والطلاب مضطربون ولا يجدون إلى ذلك سبيلا، والأساتذة أيضا يحاولون، والطلاب أيضا يبذلون جهودا، ولكن مع ذلك لا يسمن ولا يغني من جوع. وهذه الحقيقة أن الله تبارك وتعالى في آخر الزمان قد جعل هذه المدارس الإسلامية والجامعات العربية حصونا محصنة للغة العربية، حصونا محصنة للغة العربية. وأقول بدون أي تكلف وتصنع
إذا لم تكن هذه المدارس والجامعات في أرض الهند فلا تبقى اللغة العربية. قد الله تبارك وتعالى قد جعل هذه المدارس والجامعات حصونا محصنة للغة العربية، ومن هذه الحصون قد نبغ علماء كبار وأدباء مثل لو رعينا إلى مجهوداتهم في اللغة العربية فتسقط قلانسنا إلى الأرض، أمثال الشيخ وحيد الزمان الكيرانوي رحمه الله. في ذلك الزمان الذي لم يكن فيه الوسائل، كانت الوسائل محدودة، ومع ذلك هو رتب المعاجم والقواميس. إلى الآن نستفيد من تلك المعاجم والقواميس. وكذلك علماء كبار الذين أبلوا بلاء حسنا في هذا المجال، وخدموا خدمات واسعة وبذلوا جهودا جبارة مشكورة في خدمة اللغة العربية والأدب العربي. والآن هذا الزمان هو زماننا، هذا الزمان هو زماننا، ونحن المسؤولون لحفاظة وحماية هذه اللغة. ولعلكم تتعجبون أن اللغة العربية كما بينت من فضائلها وخصائصها، والله تبارك وتعالى قد ضمن بحفاظتها وحمايتها، ومع ذلك نحن نتكاسل ولا نؤدي حقها. وهناك في جانب آخر لعلكم سمعتم اللغة العبرانية. اللغة العبرانية هي لغة أهل اليهود ولغة الديانة اليهودية، مع أن هذه اللغة قد اندرست ولا يتكلم بها إلا قليل ولا يفهمها إلا قليل، ومع ذلك هم يقيمون مراكز كبيرة ومعاهد تعليمية لنشر هذه اللغة. وكذلك اللغة الفارسية التي كانت رائجة في الهند، وكانت لغة الإسلام والمسلمين في الهند، ولكن درست من الهند، ومع ذلك دولة إيران وأهل إيران هم يهتمون بنشر هذه اللغة ويقيمون معاهد ومراكز لتعليم هذه اللغة. واتركوا هذه اللغات الخارجية، انظروا إلى اللغة السنسكريتية، لغة الهندوس التي قد درست ومحت وإمحت آثارها، ومع ذلك هم يحاولون محاولة كبيرة لنهضة هذه اللغة، مع أن هؤلاء كلهم أصحاب الديانات الباطلة أو محرفة، ومع ذلك هم يحاولون محاولات كثيرة لو نرى إلى محاولاتهم فنتعجب. فكيف بنا؟ ماذا نفعل باللغة العربية؟ فلا بد أن نهتم باللغة العربية ونخدم هذه اللغة، وخدمة هذه اللغة شرف لنا وفخر لنا واعتزاز لنا، ليس شرف للغة العربية، بل خدمة اللغة العربية شرف لنا وفخر لنا. فلا بد أن نتعلم اللغة العربية بهذه النية. وكذلك إذا تكون أعمالنا باللغة العربية فتكون منتشرة إن شاء الله عز وجل كما بينت بالأمثلة. فالآن هناك كما بينت يأتي سؤال مهم كبير: كيف نحصل على البراءة في اللغة العربية؟ وهذا موضوع سهل ولكن يحتاج إلى وقت طويل، موضوع سهل ليس بصعب، وموضوع يسير ليس بعسير، ولكن يحتاج إلى وقت طويل. ومع ذلك في هذا الوقت أنا أبين فقط طريقة واحدة للتكلم باللغة العربية. أنا أقول بكل صراحة أن طلاب المدارس الإسلامية والجامعات الدينية هم مثلما يبذلون من المجهودات في الحصول على اللغة العربية، لو بذلوا تلك الجهود فقد بطرق معينة ليكونوا أدباء قبل التخرج، لأن الكتب والمقررات الدراسية التي عينت في نظامنا، هذه الكتب كافية وافية كاملة لنكون أدباء.
ولو يراعي أي طالب بهذه الكتب من البداية من الصف الأول للعربي إلى الصف النهائي فأعطي له الضمان أنه سيكون أديبا بارعا كما يكون عالما بارعا. ومصيبتنا في هذا الزمان أن الطلاب مع أنهم يبذلون مجهودات كثيرة للحصول على اللغة العربية ولكن يتركون الاعتناء باللغة العربية فقط لأنهم يفكرون أنهم حينما يتخرجون فيتخصصون سنة أو سنتين للغة العربية والأدب العربي. وهذا هو الفهم الخاطئ الذي يضيع سنواتهم الماضية وسنواتهم الآتية أيضا. سنواتهم الماضية أيضا وسنواتهم الآتية أيضا يتركون في هذه السنوات ويفكرون إذا نحن نكون في التخصص في الأدب العربي واللغة العربي فنكون أديبا بارعا. وفي ذلك الوقت هناك تكون أفكار كثيرة. أهل البيت هم يقولون أما تخرجت إلى الآن، وأساتذة الأدب العربي هم يقولون ماذا فعلت في السنوات الماضية. والطالب يكون في لا هنا ولا هنا، وأخيرا يضيع هذه السنوات أيضا ويتخرج من التخصص باللغة العربية والأدب العربي ومع ذلك يكون فارغا وخاليا كما كان في أول يوم حينما التحقت بجامعة الابتدائية. هذه هي مصيبتنا في هذا الزمان. فنحن نقول أن الطالب الذي يراعي بكتب اللغة العربية والأدب العربي فقط في حصصها لا خارج الوقت، فقط في حصصها ويعطي وقتا قليلا للتكلم بها، فأنا آخذ له الزمان أنه حينما يتخرج من المدرسة فيكون أديبا بارعا كذلك كما يكون عالما ماهرا. ولكن هذا يحتاج إلى أشياء. هناك أشياء مختلفة للحصول على البراءة في اللغة العربية. أولا كيف نتكلم، والثاني كيف نخطب، والثالث كيف نكتب، والثالث كيف نحاور ونناقش، والخامس كيف نجمع التعبيرات والمفردات والألفاظ والمعاني ونحفظ. هذه 5 أشياء. هذه 5 أشياء التي نحتاج إليها للحصول على البراءة في اللغة العربية. وهذه الأشياء تحتاج لبيانها إلى أوقات كثيرة، ولكن أنا أبين فقط كيف نجمع الألفاظ والمفردات ونحفظها. الشيء المهم في التكلم بأي لغة لابد أن تكون عندنا مجموعة كبيرة للألفاظ والمفردات. إذا لم تكن عندنا مجموعة كبيرة للألفاظ والمفردات فلا نستطيع أن نعبر عما في ضميرنا ولا نستطيع أن نتكلم بها. وعامة الطلاب هم يختارون طريقة واحدة وهي طريقة حفظ المعاني والألفاظ. طريقة حفظ المعاني والألفاظ. ماذا؟ هم يكتبون ألفاظ ويكتبون معانيها ويأخذون الكراسة ويجلسون في أي ناحية وبدأوا يحفظون مثل ما يحفظون القرآن الكريم. على سبيل المثال أنا كتبت مايك مكبر الصوت، بنكا مروحة، موبايل جوال. نعم، هكذا كتبت ألفاظ، وبعد ذلك جلست وبدأت أحفظ. فبكثرة تكرار هذه الألفاظ الطالب يحفظ الألفاظ والمعاني ولكن لا يحفظ أي لفظ لأي معنى وأي معنى لأي لفظ. فأخيرا هو حينما يقوم بعدما يظن أنه قد حفظ ألفاظ كثيرة، ولكن حينما يقول فيجعل مايك مروحة، بنكا مكبر الصوت، وهكذا. فضاع الوقت، ضيع الوقت وما حصل على شيء، ولكن يظن أنه حصل على أشياء كثيرة.
فهذا ظن خاطئ وفهم خاطئ يلقيه في المصائب. لا بأس أن نحفظ هكذا، ولكن هناك طرق سهلة لجمع الألفاظ والمفردات في أذهاننا. ما هي الطريقة الأولى؟ كلما نرى شيئا نفكر ما معنى هذا الشيء، ما معنى هذا الشيء. على سبيل المثال، دخلنا في الغرفة فرأينا لايت، نعم، تيوب لايت. فماذا نقول؟ لو يقول أي واحد تيوب لايت ما معنى؟ نعم. فهكذا نفكر، إن نعرف فأحسن، وإلا نبحث، وإن لم نجد فنسأل الأساتذة. فتيوب لايت أنبوب كهربائي. ما معنى تيوب لايت؟ أنبوب كهربائي. وبلب المصباح الكهربائي. نعم. فهذا اليوم قد رأينا تيوب لايت ورأينا بلب، فوجدنا أن تيوب لايت معناه الأنبوب الكهربائي وبلب معناه المصباح الكهربائي. كلما ندخل في الغرفة نرى ونفكر، كلما ندخل في الغرفة نرى ونفكر هكذا بغير أن نعطي له وقتا نحفظ ألفاظ. نعم. استيقظنا صباحا وأخذنا برش. ما معنى برش؟ فرشة أي شيء، فرشة المروحة أو فرشة السيارة، فرشة الأسنان. نعرف أحسن، إن لم نعرف نبحث. كل يوم نأخذ فنفكر ما معنى هذا اللفظ. بيست، أخذنا برش ثم أخذنا بيست، ما معنى؟ قولوا من الأخير، بعض الطلاب هم جالسون في المراقبة، أيقظوهم. نعم. ما معنى بيست؟ معجون الأسنان. ماذا؟ معجون الأسنان. فاليوم عرفنا أن معنى برش فرشة الأسنان، ومعنى بيست معجون الأسنان. لا حاجة أن نحفظ برش معناه معجون الأسنان. فماذا يكون؟ برش معناه ليس معجون الأسنان، هذا يكون بعدما نحفظ. برش معناه فرشة الأسنان، وبيست معناه معجون الأسنان. فحين كل يوم نأخذ فنفكر ما معنى. فقط في يومين أو 3 أيام تحفظون الألفاظ، تحفظون معاني الألفاظ بغير أي مشكلة وصعوبة. نعم. خرجتم إلى الشارع فرأيتم بترول بامب، ما معنى؟ محطة البترول أو محطة الزيت. نعم. رأيت ترافيك سيجنال، ما معنى؟ إشارة المرور. ترافيك معناه مرور، سيجنال معناه إشارة. فهكذا كل شيء تنظرون فتفكرون، أي هذا يقال لابد أن تجعل أذهانكم اختراعية، لابد أن تجعلوا أذهانكم اختراعية، أي فكروا. ماذا؟ ما رأيتم هذا؟ فما معنى هذا؟ ما معنى هذا؟ إن تعرفون أحسن، اشكروا الله تبارك وتعالى، وإن لم تعرفوا ابحثوا، إن وجدتم فأحسن، وإن لم تجدوا فاسألوا الأساتذة. فهكذا هذه الطريقة الأولى لجمع الألفاظ والمفردات ومعانيها في أذهاننا لا في كراساتنا. وكذلك الطريقة الثانية، عامة الطلاب هم يفهمون
أن اللغة العربية لا يمكن الحصول عليها إلا بكتب اللغة العربية، لا يمكن الحصول عليها إلا بكتب اللغة العربية. ولكن أنا أقول أي أفصح نماذج اللغة العربية لنا القرآن الكريم والأحاديث النبوية والتعبيرات التي استعملت في القرآن الكريم والأحاديث النبوية لا نستطيع أن نجدها في أي كتاب أخرى ولو كان أديبا بارعا ماهرا. فحينما نقرأ التفسير أو ترجمة القرآن فحينما نجد أي شيء أي عبارة فنحفظها نكتبها ونحفظها ونستعملها. كيف نستعمل؟ قرأنا ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، فحينما نرى أي رجل الله تبارك وتعالى فضل عليه فنقول ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. ولعلكم قرأتم كتاب للشيخ المفتي تقي العثماني اسمه تراشة، وقد ذكر الشيخ المفتي تقي العثماني في كتابه تراشة قصة عجيبة رائعة غريبة لامرأة عربية. امرأة عربية جاءت للحج وهي كانت جالسة وحيدة، فمر بها عبد الله بن المبارك فسألها من أين أنت؟ فكلما تكلم معها فهي أجاب فقط بآيات القرآن الكريم وما تكلم أي كلمة حتى أي لفظ بغير القرآن الكريم. فسأل من أين أنت؟ فقالت سبحان الذي أسرى. أين تريد أنت؟ فقال سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. وهكذا أسئلة مختلفة. وفي الأخير حينما أوصلها عبد الله بن المبارك إلى أسرتها، ففي الأخير قال عبد الله بن المبارك وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. فهذا أثر البيئة، هذا أثر البيئة. عبد الله بن المبارك قد صحب مع تلك المرأة فقط لحظات عديدة، وحينما سمع هذه المرأة أنها تتكلم فقط بآيات القرآن الكريم ففي الأخير هو أيضا تكلم بالآيات الكريمة وقال ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. فعلم من هذا الأصل في التكلم بأي لغة تكوين البيئة، تكوين البيئة وتكوين المجتمع. وهذا الطريقة الثانية اللي ذكرت أمامكم. كلما نقرأ تفسير القرآن وشرح الأحاديث فنجمع ما نرى ونجد من المصطلحات والتعبيرات الجيدة. والشيء الأخير في التكلم باللغة العربية هذا ما بينته، تكوين البيئة العربية والمجتمع العربي. كيف عندنا في الدورة التدريبية للغة العربية نحن أول يوم نفرض على كل طالب لابد أن يتكلم كل طالب فقط باللغة العربية، وإن يتكلم أي طالب أي لفظ بغير اللغة العربية فتكون عليه غرامة 10 روبيات. ففقط في 3 أيام و4 أيام الطلاب يتكلمون باللغة العربية، وحينما يرجعون بعد شهر فحينما يركبون على السيارة فيريدون أن يسألوا كहाँ जाना है فيسألونه بالعربية أين تذهب. هذا ما حدث لي أيضا حينما سكنت شهرين في مصر، وحينما رجعت ونزلت في مطار مومباي وسألت هنا كنت أريد أن أسأل كتنا لوگ है فسألته كم تريد. فهذا أثر البيئة، لابد أن نكون بيئة، وهذه مسؤولية الطلاب ومسؤولية الأساتذة كذلك. ومسؤولية الأساتذة كذلك أن يشجعوا الطلاب على التكلم باللغة العربية، وخاصة في حصص اللغة العربية والأدب العربي. قد أعطي لي فقط نصف ساعة، ولكن الآن لعله قد صارت أكثر من بقي فقط ربع ساعة في ساعة كاملة. فالآن أنا أبين بعض الكلمات باللغة الأردية إلى طلاب الأعزاء الذين يدرسون في الصفوف الابتدائية. मोहतरम तलबा इकराम, अभी ये चीज़ें आपके सामने अरबी में बयान की गई, हम लोग भी उर्दू बोल सकते हैं, लेकिन आपके असातिज़ा का हुक्म हुआ कि अरबी ही बोली जाए।
اور اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ جو آپ یہاں پر مستقل عربی سنیں تو آپ کے اندر بھی یہ جذبہ پیدا ہو کہ ہم جو ہے کیسے عربی سمجھیں اور کیسے عربی بولیں۔ آپ میں سے کتنے نے ابھی جو باتیں آپ کے سامنے پیش کی گئی مولانا عبدالحق صاحب نے یا میں نے بھی جو کچھ آپ کے سامنے ابھی پیش کیا 100% کس نے سمجھا ہے؟ 100% کس نے سمجھا ہے؟ ماشاءاللہ کھڑے ہو جائیے۔ 100% جس نے سمجھا ہے کھڑے ہو جائیں۔ ماشاءاللہ 100%۔ ٹھیک 90% آپ لوگ کھڑے رہیں۔ 90%، 80%، 70، 60، 50، 40%۔ پاسنگ مارک کتنا ہے؟ 40%۔ یہ ماشاءاللہ آپ کے یہاں اتنے لوگ ہیں جو کامیاب ہیں عربی زبان میں، اور کچھ ہوں گے جو شرما رہے ہیں، ابھی وہ ڈر رہے ہیں سوال ہو جائے تو سوال نہیں کریں گے۔ اور کون کھڑے ہو جائیں؟ 40 پوچھیں گے نہیں، کھڑے ہو جائیں۔ 35%۔ چلیے تو الحمدللہ اتنے طلبہ ہیں جو سمجھ رہے ہیں، اور یہ قاعدہ ہے کہ جو سمجھ سکتا ہے وہ بول بھی سکتا ہے، جو سمجھ سکتا ہے وہ بول بھی سکتا ہے، جو جتنا سمجھے گا اتنا اس کے اندر بولنے کی استطاعت اور طاقت ہے، اتنا اس کے اندر بولنے کی استطاعت اور طاقت ہے، لیکن اس کو بولنا ہے، اس کو بولنا ہے۔ ایک آدمی چاہتا ہے کہ تیرنا سیکھیں، اتنی موٹی موٹی 10 کتابیں پڑھ لیا، ایسے سیکھنا ہے، پہلے ایسے پانی جمع کرنا ہے، یا ندی ہو یا سمندر ہو، اور اس کے لیے پہلے یہ ہاتھ چلانا ہے، پھر یہ ہاتھ، پھر اندر جانا ہے، پھر اوپر آنا ہے۔ 10 کتابیں اتنی موٹی موٹی پڑھ لیا، جیسے ہی پانی دیکھا بھاگ گیا۔ تو کبھی بھی کیا ہوگا، وہ تیرنا نہیں سیکھے گا۔ اسی طرح ہر طالب علم، میرا ماننا یہ ہے کہ مدرسے کا ہر طالب علم یہ چاہتا ہے، بلکہ ہر مسلمان یہ چاہتا ہے کہ وہ عربی سمجھے اور عربی بولے، چاہتا ہے، لیکن اسی طرح چاہتا ہے جس طرح وہ تیرنے والا چاہتا ہے کہ پڑھتا تو بہت ہے لیکن پانی جائیں گے تو ٹھنڈی لگے گی، میں ڈوب جاؤں گا تو زندگی نہیں رہے گی۔ تو ڈرنا نہیں ہے، بولنا ہے۔ اور جیسا کہ عبدالحق صاحب نے بتایا کہ آپ کو معنی نہیں معلوم ہے، ہم کورس میں لڑکوں سے کہتے ہیں پہلے دن جب آتے ہیں لڑکے تو عربی بولنی ہے، عربی کے علاوہ ایک لفظ بھی نہیں بولنا ہے، تو بعد میں چپکے سے لڑکے آتے ہیں، حضرت الفاظ ہی نہیں معلوم ہے تو کیا بولیں عربی۔ تو پھر ہم کو دوسرے دن بتاتے ہیں کہ یا تو عربی بولو یا عربی بنا کر بولو، عربی بولو یا عربی بنا کر بولو۔ اب پوچھتے ہیں عربی کیسے بنائے، وہی تو مشکل ہے، تو کہتے ہیں الف لام لگاؤ تنوین لگاؤ، الف لام لگاؤ یا تنوین لگاؤ، عربی بنا کر بولو، بعد میں جا کر ڈھونڈ لو، ہے نا۔ تو یہ بھی ایک طریقہ ہے الفاظ کی جمع کرنے کا، یہ بھی ایک طریقہ ہے۔ 2 طریقے میں نے آپ کو بتایا ابھی، ایک تو یہ ہے کہ جو بھی لفظ دیکھیں، جو بھی چیز دیکھیں اس کے معنی ڈھونڈے، دوسرا ہے جب کتاب پڑھتے ہیں تو اس میں الفاظ ملتے ہیں وہ ڈھونڈے، تیسرا یہ ہے کہ ہم جب بولیں تو جس لفظ کے معنی نہیں معلوم ہے اس کو ہم نے ذہن میں رکھ لیا، اس کے معنی نہیں معلوم ہے، ڈھونڈا، اور دوسرے دن جب بولیں گے تو اس کو بولیں گے، اس طرح یاد ہو جائے گا۔ تیسرا طریقہ، 3 طریقے ہو گئے۔ چوتھا طریقہ الفاظ کی جمع کرنے کا، جب آپ لغت میں الفاظ دیکھتے ہیں تو ایک لفظ دیکھنے پر اکتفا نہ کریں، بلکہ اس کی جو صلات ہیں، مشتقات ہیں، اس کو بھی دیکھیں۔ ضرب مارنا ہم نے دیکھا، اب ضرب بھی، ضرب فیہ، ضرب لہو، کیا معنی آئیں گے؟ ایک لفظ کے اندر آپ کو ایکسٹرا بونس پوائنٹ 10 لفظ مل جائیں گے۔ تو یہ بھی ایک طریقہ ہے الفاظ کے جمع کرنے کا۔ تو یہ 4 طریقے میں نے آپ کو الفاظ کے جمع کرنے کے بتائے ہیں۔ تو بولنا ہے، بولنے کے لیے دقت آئے گی، دشواری آئے گی، تو کیا کرنا ہے اس میں ہمیں
شرمانا نہیں ہے. چھوٹے لڑکے ہوتے, چھوٹا بچہ جب پیدا ہوتا ہے, آپ لوگ بھی, کوئی بھی, ہر ایک انسان جب پیدا ہوا تو وہ کیا کرتا ہے؟ پانی بولنا ہے, مما مم, ہے نا؟ یہ کون سا قاعدہ ہے؟ کوئی قاعدہ ہے کیا؟ فاعل پہلے, مفعول بعد میں, مبتدا خبر آئے گا, کوئی قاعدہ نہیں, بغیر قاعدے کے بولتا ہے. اب ماں باپ اس کو بولے کیا بول رہا ہے, پہلے فاعل بول, تو وہ بولنا ہی چھوڑ دے گا, بولے گا ہی نہیں, زندگی بھر نہیں بولے گا پھر. تو ڈرنا نہیں ہے, بولنا ہے, جو آتا ہے وہ بولنا ہے نا. اس میں اساتذہ بھی ذرا اس طرف توجہ دیں کہ غلطی ہو تو تنبیہ ہو, اتنی بھی نہ ہو کہ وہ ڈر ہی جائے بچہ. تنبیہ ہو, اس کی اصلاح ہو, لیکن اس طرح کہ اس کی ہمت افزائی بھی ہو, اس کی ہمت افزائی بھی ہو. تو اس طرح ایک تو یہ ہے کہ جو لفظ آپ کو معلوم نہیں, جس کی تعبیر آپ کو معلوم نہیں. عام طور پہ ہوتا کیا ہے, طلبہ آج سے ہمیں عربی بولنی ہے, آج سے ہمیں کیا ہے, عربی بولنی ہے. عصر بعد بیٹھ گئے یا عصر بعد گھومنے گئے, عربی بولنا شروع کر دی. اب ایک طالب علم کو معنی ہی معلوم نہیں, اب کیا کرتا ہے, وہ بات بدل دیتا ہے, ارے چھوڑا کل سے بولیں گے. تو کل جو ہے پھر دوبارہ کل آتا ہی نہیں وہ کہیں. تو اس کے لیے ایسے نہیں, جو لفظ نہیں آتا اس کو آپ لکھ لیں ڈائری میں, یا پھر یاد رکھیں یہ نہیں آتا ہے, اس کو ہمیں ڈھونڈنا ہے, پھر بولنا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ طریقہ بولنے کا. اس کے لیے روزانہ کم سے کم 5 منٹ, زیادہ نہیں, 24 گھنٹے میں صرف 5 منٹ آپ کو کوئی وقت متعین کرنا ہے جس میں عربی ہی بولنی ہے نا. اس کے لیے الگ سے وقت ضروری نہیں. گھنٹے میں استاد آتے ہیں, ایک استاد کے جانے کے بعد دوسرے استاد کے آنے سے پہلے 5-10 منٹ آرام سے مل جاتے ہیں. یہ وقت آپ کو عربی بولنی ہے. شرمانا نہیں ہے, جھجکنا نہیں ہے, ڈرنا نہیں ہے, بولنا ہے, جو آتا ہے وہ بولنا ہے. تو جس طرح بچہ بولتے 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 پوری زبان بولنے لگتا ہے, اس طرح آپ جو ہے انشاءاللہ ایک نہ ایک دن ایسا آئے گا کہ آپ بولنا شروع کر دیں گے. دوسری بات, ایک کاپی بنائیے. جو الفاظ جمع کریں گے تو اس کے لیے ایک تو ذہن میں جمع کریں گے, اور دوسرا اس کو لکھتے بھی جائیں. اس کا نام ہوگا کراست اللغت العربیہ, کراست اللغت العربیہ. اس میں ذرا کنجوسی نہ کرے, ذرا فراخ دلی کرے, ذرا موٹی کاپی لیں, ذرا موٹی 200-300 صفحے کی موٹی کاپی لیں. اس کو اچھے سے جو ہے اس کو اچھا والا ایک غلاف چڑھائیں اس پر, اور اس پر خوبصورت سا لکھیں کراست اللغت العربیہ والادب العربی. جو بھی عربی زبان کے تعلق سے مفید اور اچھی چیز آپ کو ملے اس میں جو ہے آپ کو جمع کرتے جانا ہے. جب آپ فارغ ہوں گے تو آپ کی ایک اچھی خاصی ڈائری تیار ہو جائے گی, جس کو آپ شائع بھی کر سکتے ہیں. ابھی سے مصنف, جس کو آپ شائع بھی کر سکتے ہیں. تو یہ ہے طریقہ الفاظ کے جمع کرنے کا, اور پھر اسی طرح جو ہے عربی کے بولنے کا. اور چونکہ آج کا جو پروگرام تھا وہ خطابت کی مناسبت سے تھا, تو اس میں ایک بات میں یہ کہوں گا, آسان سا طریقہ یہ ہے, شاید یہ آپ قرات میں کرتے بھی ہوں گے, کہ خطبہ آپ کو پیش کرنے سے پہلے ایک مرتبہ آپ خود آئینہ لے کر اپنے سامنے پیش کیجیے. ایک مرتبہ خود آئینہ سامنے رکھ کر آپ پیش کیجیے, گویا کہ آئینے میں بہت سا ایک بڑا مجمع آپ کے سامنے ہے, اور اس وقت آپ کیا کیجیے, پیش کیجیے. تو آپ کو خود نظر آئے گا کہ کہاں مجھے اصلاح کرنی ہے, کہاں مجھے تبدیلی کرنی ہے. تو یہ طریقہ انشاءاللہ شاید قرات میں ہوتا ہے یہ, تو اس کو اگر یہاں پر استعمال کیا جائے تو یہ بھی انشاءاللہ آپ کے لیے بہت ہی مفید ہوگا. تو یہ چند بیٹھ جائیں. تو یہ مختصر چیزیں تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی ہے. ایک تو الفاظ کی جمع کرنے کے تعلق سے جو کہ اصل اور بنیاد ہے, دوسرا بولنے کے تعلق سے جس کے لیے یہ سب کوششیں ہوتی ہیں, اور تیسرا ہے الفاظ اس کو خطبے کے تعلق سے کہ اس میں کیسے مہارت حاصل کی جائے. یہ چند چیزیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے. امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ چیزیں آپ کے لیے مفید ہوں گی. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ العظیم لی ولکم فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أيها الإخوة, قبل أن نعلن بنهاية الحفلة أقدم خالص الشكر والامتنان من سويداء القلب والجنان مع امتزاج الحب والحنان إلى ضيوفنا المبجلين على ما تجشموا مشاق السفر الطويل على دعوة متواضعة منا فأجزل الله جزاءهم في الدنيا والآخرة.
ونرجو منهم أن تكون هذه الزيارة فاتحة الزيارات واللقاءات لا نهايتها. ولن أنسى الفضل للأستاذ الأكبر في الجامعة وشيخ الحديث فيها المفتي بدر الدين حفظه الله، فإنه ما زال يديم التسآل عن نشاطاتي نحو هذه اللغة، ودام يذكرني مسؤوليتي، فأشكره على هذه العناية البالغة. وكذا الشكر موصول إلى الأستاذ مبارك حفظه الله، فإنه ما زلنا نحظى بعناياته وتوجيهاته المتواصلة في ضوء تجرباته الماضية. وأما الأستاذ ناصر فحدث عن البحر ولا حرج، فإنه ما زال يعنى بي وبهذا القسم، لا سيما منذ ما تأسست الروابط بينه وبين الشيخ حماد الكريم حفظه الله، فإنه كان مستعدا لتقديم أي خدمة ومساعدة، وقد تكرر سؤاله: هل من خدمة أؤديها لك؟ وإذا التمس منه أي خدمة قام بها بأعجل وقت ممكن، فأزف إليه الشكر مع أطيب تمنيات في المستقبل. وكذا سائر أساتذة الجامعة لهم سهم كبير في تقدمنا في هذا المجال بأي نوع كان، فأحسن الله جزاءهم. ولا يفوتني أن أشكر نائب مدير الجامعة الشيخ عبد الصمد، وأمير الجامعة الشيخ عبد المجيد، وكذا رئيس المدرسين فيها الشيخ عبد الرحمن حفظهم الله ورعاهم على توجيهاتهم الناجحة نحو هذه اللغة الحبيبة الدائمة. وأما مدير هذه الجامعة فالفضل في كل مجال بعد فضل الله عائد إليه، وهو فحوى قول أبي الطيب المتنبي لطاهر بن حسين: كأن رحيلي كان من كف طاهر، فأثبت كوري في ظهور المواهب. فأشكره على جميع عناياته المستمرة ومننه المتزايدة، وأسأل الله له البقاء خادما للجامعة بل للإسلام والمسلمين مع كل صحة وعافية.